حنا كيما كتشاهدوا هنايا من جامعه ربيع صعادله بالمركزيه هنا تولوا دوار ولاد تولوا ولابات ولاد الى هنايا دوار الويزمات كيف تشوفوا الطريق هنا كيدايره انتم مشاهدينا. ودائما مراسل باش ننزل نصور. كتشاهدوا مشاهدينا كتشاهدوا مشاهدينا الطريق هنا شحال مكرفصه هنا، يعني هاد الامطار قليله اللي كتجات ودازت على ايام راه الاطفال هنا ما كيقدروش يدوزوا هنا يقطعوا. انا هيك ان العربات الاليه انا باش دوز الا كان جراب نوع التراكتور الوليدات كيضحكوا. كي كتشوفوا الطريق هنا الساكنه وهاد الناس داروا مراسلات ورفعوهم ديال المنطقه هنا رفعوهم رئيس الجماعه ولكن ولا من المجيب ولو هم يشبه واحد تهيئه ترابيه الارض هذه والتسطيح ديالها ولو على الاقل بماده تسمى التوفنه حتى ما لقاتش التدخل ديالهم الاصلاح ديالهم تزفيه هذه الطريق هذه. دائما لازالوا الناس كيرزحوا تحت هاد المطبات والحفار هنايا وهذا الوحل اللي كاين دائما في هذه المنطقه هذه واللي كتشد ان على طول العام كتكون دائما هنا كرسه. هانتم هنا في طريقنا حنا دوار الويزمات. هاد الناس راه ما بعادش من مركز الجامعه هنا ما كاينش كيلومتر ودائما كيصيفطوا مراسلات على اساس انه رئيس جماعه يتدخل في حين انه مناطق اخرى نائيه بعيده عن المركز وابعد من هذه النقطه ديال دوار الويزمات وانه كيكون التدخل ديالها ولكن التدخل اللي كتشوفوا نوع من المحاباه نوع من حفظ ماء الوجه مع الناس اللي كيكونوا تابعين ليه والناس اللي كيكونوا ذوي الحظوه عنده خاص الوجه ديالو يحفظوه على اساس انهم يعتني بالمناطق ديالهم. كي كتشوفوا هنا الابناء ديال المنطقه هنا راه ما كيقدوش يمشوا في الطريق اللي كان مخصص لهم كيضطروا انه يطلعوا ماشي نقولوا الطوار ديال الطريق ولكن على الحافه انه في الطريق غير معبده ومكرفسه مزيان. لهذا مطالب رئيس الجامعه بالتدخل وانه اصلاح ما يمكن اصلاحه بهذه المنطقه هذه ويستجب المطالب الساكنه اللي دائما ملحه في حقه. حنا هذا التركيز على منطقه الصعادله ماشي على اساس الصعادله ولكن فيما كان شي خرق فيما كان شي حاجه فيما جانا شي مطلب ماشي ساكنه ولا من الناس معنيين راه حنا كندخلوا باش انه في المكان بماده اعلاميه او بوقفات او تدخل او اي حاجه من شان انها ترفع الناس هذا الحيف هذا وهذا الظلم هذا. كيف تلاحظوا الابناء هنا جايين الطريق كيف تكون هنا راه مسافه طويله هنا خصنا نديروا فيها حنا جهد ونتمشاو. خاصنا سيارات رباعيه الدفع اللي خاصها تكون هنايا عدد الابناء هنايا كيف كتشوفوا هنايا هذه المنطقه هذه ترونسبور محل على اساس انه محسوب هاد ابناء المنطقه هذه انهم يمشوا به والاول انه يتنقلوا به راهم الان هما ماشي من حقهم محرومين منه على اساس انه هاد الطريق هذه هنا اللي كلها ماشي واعره واحد الدرجه كبيره بالمسالك ديالها او بالمنطقه بسبب الوجود ليها ولكن الوعوره هنا فيها بسبب هاد الحفار مجموعه الكثيره او المطبات او البرك ديال الماء بهذه الدرجه هذه فيما يشبه مستنقعات ديال الوحل اللي ما يمكنش اي عربه او اليه متحركه سواء بعجلين او 4 عجلات انها تمر من هنايا الا لكان باك الجماعه كالرئيس بين قوسين بيخصص لهم جرار بديك القاطره ديالو اللي كنقولوا الشاريو التراكتور ديالو. هذه فتحناها من باب كصيغه استنكاريه هنايا لهذه الطريقه هذه مكرسه هنا ودائما الناس كتعاني كضطر الساكنه كلها. كي السيد هنا كتشوفوا ليه راه حاط عنده سياره من نوع السيارات المنفعيه ولدات استغلال ولو معروف عليها كتكون شيئا ما انها كتكون عندها قوه دفع وانها قوه ديال انها تتحرك في مثل هذه الاماكن شيئا ما بسلاسه ولكن بسلاسه على سياره مقارنه بالسيارات العاديه ولكن هنا ما يمكنش لا تتجاوز لان الطريق مكرفسه بزاف ما يمكنش التلاميذ يدوزوا منها. على التلاميذ كنقولوا حنا ما يدوزوش منها هنا هيك على ان تدوز فيها الاليات لان الوحل فيها كثير والناس كتراسل وماشي غير في وقيته موسميه راه على طول السنه وعلى طول العام ان هاد الناس ما كتحركش.